عبس. حبيبي شو ليه ما عم تطلوا لك زمان؟ في شغل قربنا و100 شغله. كم معلقة سكر على الدور؟ 2 عبس please. okay حبيبي. ليك عادوا جابوا لك السندات؟ ايه ايه. هدي هذا لك رئيس. حبيبي عادل. اهلا وسهلا. حاضروا هذا الفيلم انت؟ لا. عم تحكي جد؟ شوف شو بيعمل بالاخر هذا بنه محتاج. ما طب تخبرنا قصة كمان. طيب ما بخبرك اياها بس شوف احضره. ما عندك شيء الليلة؟ ليك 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 هون ليك يا عبدو. يا حبيبي فارس كيف ولو؟ سلم عليه. الله يسلمك. لحظة لحظة. شو؟ شو عم تعمل؟ عم تعب حالك يمكن. ليه؟ شو؟ لحظة لحظة. ايه. ايه شو؟ اريح لك هيك. او لا؟ لا طبعا. شراب. لا لك شراب. ساعة بتحط. شو أزبط ايه؟ بدها شوية سكر بقى. نعم بقلبك.